أراد من العودة إلى النجف. هو مدير مركز الخوي وهو معي الآن على الهاتف. السيد عبد المجيد، هل تسمعني؟ نعم تفضل. متى عدت إلى النجف؟ أنا الحقيقة في ضواحي النجف وصلت من 3 أيام. سيد عبد المجيد، هناك قلق في أوساط الشيعة على بعض المراجع الدينية الشيعية. الحمد لله بحسب معلوماتي إلى الآن إلى هذه اللحظة أوضاعهم الصحية تمام، وهم في أي قلق وهم في بيوتهم. وقد وصلنا للتو يعني قبل شيء حوالي ساعة فتوى قد أصدرها سماحة اعتلاء العظمى سيد السيستاني يطلب فيه من المؤمنين عدم التدخل والوقوف محايدين وعدم عرقلة عمل الحلفاء إلى استقرار الوضع. كيف تمكنت من العودة والدخول؟ كنت قد قلت أن هناك فوقا مفروضا حول المدينة وهناك صعوبة في الخروج والدخول. هل عدت بمساعدة من قوات تفضل. نعم. هل عدت بمساعدة من قوات التحالف؟ أنا الحقيقة عدت مع مجموعة من الأخوة العراقيين في المتجر من مختلف البلاد، من بريطانيا ومن أمريكا ومن وجوه وشخصيات المدن والمحافظات الجنوبية وشيوخ العشائر العربية، ودخلنا عن طريق إحدى الدول العربية الشقيقة المجاورة للعراق، أكيد وطبيعي بالتنسيق مع قوات الحلفاء.